اكثر من هكا ما نجم نقول حتى شيء. فيش يصير في ال concours نتاعها مانيش قاعد. يا بنيتي، مش قلت لي نحب نعمل برشا فلوس انا زاده ودخلني معاك في ال concours؟ حلوا لينا التلفزة، قلقنا، حلوا لينا التلفزة، واو. هنا يا اخي، انت تو جاي تعمل ياك على اساس تمرك فيا قدام العباد، انا ساعة ما قلتلكش. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، تو باش تدور عليا ما يسالش. مانيش صغيرة باش تحصلوني لدرجة على الفلوس تعملوا هكا. انا جيت قلت لك تحبش ندخل معاك ونمنعك من اللي انت فيه، يا اخي انت رفضت. كرشك كبيرة ياسر وما حبيتش تفك. لا دخلت فلوس شوية من les concours. تو انت تحكي معاك تحب نتكلم بصراحة اكثر. قبل ما تدخل وتعمل لي فيها ياسر واو، راهو قلت انا ما عندي ما نخبي. انا العباد الكل قلت لهم راني قلت لمحمد، قلت لشيماء والزوز ما حبوش، قلت الملاك زاد وما حبتش، قلت انا طلبت من عند حما، طلبت من ملاك، وطلبت من شيماء، ثلاثة ما حبوش. A few moments later. دايوغ حتى حما ولد عمي واقترح علي، قال لي سمر ادخل في les concours، قلت له وليد عمي انا الشيء ذا ما نجموش، انا راسي وجعني من الحكاية هذول. باك الرخص هذا ما نجموش، خرجي من حياتي. فقلت لكم انا باش نعمل وحدي مال والتو ما بديت، خاطر بصراحة ما عنديش وقت، اما تو نبدا، يجي نهار ونبدا. اما شيء ما زاد انت خديت فيه برشا بالكذب برجولية. رد بالك تصور روحك في يوم من الايام باش تهبطني لك ال niveau العرك نتاع الحوم هذاك، وما تنجمنيش، ما تتعاركش معايا، خاطر انا عمري ما حبيت على مضرتك، بالعكس تخلص فيا انت انا باش ندافع عليك. جيت طلبت منك مرة حاجة، مش انت كل ما تصير لك ازمة تطلبني ننصحك ولا ما ننصحكش؟ تو انت كي تقول لي هكاك نفرت لك انا تو الكرشه نتاعك. فنقولها لك تخرالي فيه، تخرالي فيه. يا والله حديث هذا، واحد كان قاعد رايطه باش دخلوا معاه في العجل. يا بنيتي محسوب انتي ما تحبش. انا ديما ندافع عليها شيماء لين تعبت بصراحة، بصراحة تعبت وسلمت. لا تحب تسمع الكلام، ها نقولوا لها الكلام تسمع من هنا تتنجم كان تسمعني، ما عندي ما نخبي على العباد. انا حتى dernièrement قلت لها يا بنت الناس حتى خليني نعاونك، ما حبتش، tellement كرشها كبيرة، اش حبي نعمل لها انا شيماء؟ معناتها vraiment انا كليت السب في جرتها، دافع عليها وهي تكذب، وانا عمري ما دافعت عليها، قلت لكم خليهم تكذبوا عليكم. حتى انت ماكش ناقصه زاد، انت مقطره انت. قوم قوم طيح بينا ربي كان الانستغرامات نتاع وطني يا زوما. متحايلين، je dis bien متحايلين. زهر اش تعمل في ال groupe؟ اخرج اخرج من ال groupe. انا راني مانيش ماكل نوع نتاع الفضايح. كي يخرج بنتي عملت الصناعة نتاعي باش نحكي معاهم. شوفوا يا جماعة باش نكون معاكم صريحه، انا لو ما عنديش contact بشيماء، شيماء تكلمني كان كنت تحية بمصيبة، مش انت كل ما تصير لك ازمة تطلبني ننصحك ولا ما ننصحكش؟ نفرت لك انا تو الكرشه نتاعك، نوت كيفاش تطلبني كل مرة وشنو تسالني A few moments later. ومعموره ما طلبت مني باش ندافع عليه. كل انسان نعطي حقه، انا عمرها شيماء التليفون قالت لي دافع عليه ولا حامي عليه، مسكين jamais de la vie، انا وحدي ندخل ندافع عليه. با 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 قداش تكذبوا خيتي فيها الدار يا للاختي. شرقت منك يا اخي، انا مزدت كي اخر مرة توا مزدت كي قلت لك باي، توا الايامات اللي فاتوا باش بيراتي وكلمتني درت عليا علاش؟ خاطر لازم يجي معناتها نقول اي، ما انت خريت فيه ياسر بنيت عمي، من الاخر تدبر راسك توا سلكها مع روحك. يا وليداتي شنو هذا؟ يا اخي شبيكم وليتوا في روس بعضكم، شنو هي الغلبة هذه؟ ساقط لاقط تاكل فيها الدنيا سكل منشار، طالعه تاكل هابطة تاكل. هذاك كي المنشار هذاك يطلع ماكله هبط ماكله نموت. ها. اللي قالت لي انت قلت لي نحب برشا فلوس ولا شنو ودخلني معاك في concours. تو انا معناتها نستنى فيك انت تدخلني معاك في concours، وخليني انا طلبت منك الشيء هذا بالطبيعة وقت اللي تعاركت انت وحما وملاك، قلت لك ندخل معاك ونعاونك، باقي ديما نحب نعاونك معناها. يا اخي انت وليت هكا بنيت عمي، وليت انا قلت لك دخلني معاك. وش اللي ضحك فيك لالا؟ من وليتيه يرقص وذي العريان ها؟ العباد حاطينها في الحنجيره مش مسيبينها، قال لك تدخل في برشا فلوس علاش؟ ما فهمتش مدخلهم مش يهمهم. A few moments later. كرشك كبيرة ياسر وما حبيتش تفك، لا دخلت فلوس شوية من les concours. تو انت كي تحكي معاك تحب نتكلم بصراحة اكثر، والله لا على خاطر تكذب لحد شيء، والله قلت لكم. على خاطر الطفلة عملت فلوس باغضينا وحاسدينا ويحبوا ينحيوهم من الاخر. A few moments later. بقينا ما هي ما حب تزيد فيه، تزيدت برشا، ما فك اركح ريض، يزي يزي هدي هدي، منعناك مرة واثنين وثلاثه، اركح ريض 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 ريض. خيفت علينا تونس الكل، خيفت علينا تونس الكل، خيفت علينا تونس الكل. يا ناس، لازم تشهدوا اليوم اللي اول مرة تصير في عالم الانستغرام في تونس، ما عملها حد. كي مشيت البارح للبوتيك مديت له 45 مليون، حطيتهم له هكايا وقلت له اعطيني 15 iPhone 14. قال لي منين طلعت لي؟ انت شكونك؟ قال لي، قلت له هذوما لجماعتي. عسلامة. قانون المالية 2023 ينص أن خطية ب 20% عند الخلاص نقدا لمبالغ تساوي أو تفوق 5000 دينار. السيدة هذه شارية ب 45 مليون cash espèces ايفونات 14 بدون تعليق. خيفت علينا تونس الكل، خيفت علينا تونس الكل، فهمت؟ انا قلت لها مرة، اثنين، ثلاثه، اربعه، خمسه، لين ريقي شيح، ما عادش دخل روحي. حما قبل خرج قال انا شيء ما دفعت عليه، دفعت عليه، ما تسمعش الكلام، مش تحبوني نعمل لها، فهمت؟ انا اليوم نرجع نقف على كلام حما، نقول لكم دفعت عليه دفعت عليه، ما تسمعش الكلام، عمال زايدة لقدام، عام ما تفهمش، ما ياسر لقدام شويه، هدي اللعب هدي اللعب هدي اللعب. هي ما تحبش، فلذلك دبروا ريوسكم انتم وياها، انا ما عادش دخلوني، انا ما عادش ندخل فيها شيء، لو كان دراش يصير انا ما ندخلش فيها. تولي العباد تدور عليا انا تو يقولوا لي عاد سكر فمك انت سمرة، لا والله عندهم الحق. العباد الكل قاعدة تقول لك قاعدة تكذب، نقص من الكذب، نقص نقص، هدي العباد، فهمت؟ هي تزيد فيه برشا، شنو نعمل لها انا وجيت تسلخ، شنو نعمل؟ انا كان باش نقعد كل مرة ندافع عليك شيء ما تحبش تحشم على روحك، تو العباد يحطوني معاك في العش، عندهم الحق. اش ندور عليهم ونقول لهم اش بيكم درتوا عليه في العجل؟ يقولوا لي سماره سكر فمك انت مدخلك، يا اخي تحب تعمينا بالسيف؟ تهي المرة الاولى والعباد ونجمنا نديركوا الامر وبردناهم وبردوا قلوبهم حنت يريض. اما انك انت تتمادى وتقعد تكذب وتعاود تكذب وتزيد تكذب لين الكذب نتاعك غطى الجبل، لين الكذب نتاعك غطى الجبل. كل انسان عمل العملة يتحمل مسؤوليته. C'est le moment où elle doit comprendre que مدام d'ailleurs كان تحب ما تحكيش en français. الطريقة اللي قاعدة تعمل بها في الفلوس بدات تقلق في العباد، فيها برشا كذب، encombrée بالكذب. استرنا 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 ما استر ربي، ما عادش نجمو نسترو. انت احنا نستروك وانت فرحك، نستروك وانت فرحك. So انا تو واحدة من الناس دبر راسك منك للعباد، توا استلم، ما عادش نجم ندافع عليه. علاش؟ على خاطر كي ندافع عليه نوليو كاني شريكه معاه، وانا مانيش شريكه معاها وربي يعلم. وكا هو قصد بعض. لا شيء ما تعملي نحب نعمل فلوس، شيء ما انت كي كنت تخدم بلاش انا ندخل في الملايين، فما عيب الكلمة اللي قلتها، عيب للرب الاعلى. مش على خاطر قلنا لي انت كذابه وانت تعرف انت كذابه والناس الكل تعرف انت كذابه تقوم تدور عليا معناتها. ورغم هذا ما نحبش نحكي فحوى ال discussion ات اللي صارت بيناتنا، خاطر المجالس امانات به. كانك عامل page نتاع خدمه، تحب تكبر ال page هذيك ترشقها، راهو ال page راه في 24 ساعه، اخر concours انا عملته كل page في 24 ساعة زادت من 170 الف وانت طالعه فما فوق. مش حكاية دخل فلوس، هي تستغل في العباد، تاخذ في الفلوس ملايين وتعطي في les faux comptes للعباد. هذه حكاية قلناها لها، قلنا لازم اللي في faux compte، والعباد زاده طماعه برشا. شنو هي زح يحب في 24 ساعة ولا عنده 150 الف؟ ما ثميش 150 الف. انا في نهار نعمل لكم في ال tirage ونهارتها يتفرجوا عليه، كان مازالتوا تتفرجوا توا شاهدين 47 الف تونسي يتفرجوا عليا في ال live كي حليتوا ليلتها، اللي هما يقولوا شيء ما عنده fake. 47 الف في ال live منين جاو؟ تحبوا الصحيح؟ ثم 40 50 60 الف صحاح هذوك من الاخر، هاو نعطيكم الصحيح، والباقي كلهم fake. ال fake followers يا جماعة يطيحوا في statistiques ال profil نتاعك. مثلا انت عندك profil فيه 10000، OK، باش نبداو واضحين، باهي ال profil هذاك فيه 10000 كانوا يتفرجوا فيك 1000 ولا 2000 في story، وقت يدخلوك fake followers حتى 100 ما عادش يتفرجوا فيك. شوفوا هذايا راني ما نعرفهاش، تبع فيا كيما الناس الكل، ماهيش واحدة من client اتي، راهو كيفكم اللي انتم تتفرجوا عليا تو. العباد تغزر بعينيها وتقيم، تتخيلوا انه طفله وحدها ما معاها حد يعاون فيها، نوصل نزيد اكثر من 170 الف في page في 24 ساعة. معناتها انا حطيت 80 page، 80 page الكلهم زادوا اكثر من 170 الف. ويطيحوا لك les vues وما فماش بيوع في les concours، ثم نسبه نتاع followers اكثر. اكحو ال profil نتاعك يكون يولي 100. كل page ندخل نختار منها ال tirage تبدا فوق 100,000. ما شاء الله ال retour نتاعكم تونس كاملة تشهد بيه، وانا وحدي ما معايا حد، فاعرفوا مع شكون تخدموا، ديما اعرفوا مع شكون تتعاملوا. هكا تو كان تكلمت يا ويح، كان سكت عدان نتفرج في العوج ونسكت. Concours وشبعانه منه ال concours. توا وصلت لمرحلة من حياتي اني همي الوحيد يخرجوا اصحاب المشاريع فرحانين وقاعدين يخدموا، خاطر راهو يكلموني برشا يقولوا لي يا شيماء راهي période خايبه، وما شاء الله بعد ال concours معايا يقولوا لي ما شاء الله الكماندات ما وقفتش، يبداو يخدموا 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 بالكدا. توا يا شيماء العباد باش تدخل تبيع بال concours هكا توا ولينا نعملوا، موش صحيح. ما تنجمش تبيع بال les concours ولا تعمل visibilité بال concours. Concours يكبر لك الاعضاء اللي عندك، مثلا تكون عندك 5000 يولي عندك 50 و60 الف، فهمت؟ والباقي فيك على خاطر ما هو شنو واحد براس امك ادخل compte صفر صفر ماشي كيك هذاك compte يعاقب عليه الانستغرام. و en plus قانون نتاع السنة صعيب، قانون الانستغرام السنة يعاقب جدا على ال fake followers عقابا شديدا، نحيلك ال compte complètement. معناها انت تعمل compte وتخسر عليه فلوس وتخسر عليه مجهود وتخسر عليه واحد وتدخله في concours وتصرف عليه باش تكبره، ومن بعد تنحى خاطر عندك برشا fake followers في ال profil. وشوفوا باش نقول لكم حاجه، 10000 صحاح خير من 100000 fake. راني قلت لكم كل عام شبعانه من الدنيا. باهي، وجماعتي اللي يهمني زاد اني نفرحكم ونربحكم اكثر ايفونات. شفتوني déjà حطيت كمية نتاع ايفونات ما وصل حتى حد في تونس. اللي يحب يدخل معايا في ال concours يبعث لي message من اصحاب المشاريع. Bisous. انا كل شيء نهبطوا ملموس، كل شيء بالدليل. اهلا بيك، باش نبعث لك des vidéos نتاع les concours نتاع كيفاش تهبط معناها في ال fake، معناها تصب في ال fake، فهمت؟ تصب في ال fake في الكونتويت، فهمت؟ باش نبعث لك capture vidéo بال détail. Yeah, bitch. Motherfucker. فيقوا بي، واقف في السيارة مخدر، فيقوا بي، الشيخ حالة مش عادية، فيقوا بي، مثل يحبوني قادر، فيقوا بي، مش البطاقة الوطنية، فيقوا بي، واقف في السيارة مخدر، فيقوا بي، شيخ الحالة مش عادية، فيقوا بي، مثل يحبوني قادر، فيقوا بي، مش البطاقة الوطنية، فيقوا بي. ودافعت لك باش تبعث لي faux profil. Est-ce que انا مستحقه نبعث لك faux profil؟ Est-ce que انا مستحقه نشري fake follow؟ زعما حسب رايك ترى كان انا مستحقه نشري fake follow؟ اللي انا عندي 7 شهور في الخدمة هذية و7 شهور ما صارت لي حتى مشكلة مع حتى client. قل لي اذا كان انا مستحقه نشري fake follow ولا نشري faux profil، جاوبني، هاني معاك، هاني بحذك. تنحي شوية الكذب زاد الحقيقة معنات، فهمت؟ انا ندن نغزر باش نموت، باش قلبي باش تنفخ منها، فهمت؟ ما يجيش ما يجيش، حابل نابل حابل نابل شويه، معناتها حتى عندها برشا حاجات تقول فيهم في les concours غالطين زاد، باش ياخذوا fake followers يبيعوا لهم معناتها يعرفوا بيدو، يعرف اللي يعطي فلوس اللي هما des robots. Dans le temps peut-être ما كانوش يضروا، لكن عمناول، اخر عمناول والسنه، الانستغرام شدد تشديدا شديدا جدا على ال fake followers، ولا اللي عنده fake followers petit à petit ال profil نتاعو يبدا يتيح يبدا يتيح يبدا يتيح، وال views نتاعو يبداو يتيح، واللي ما عادش actif جملة واحده، وكي هبط story ما عادش تفرج في حتى حد، معناتها يتيح ياسر، يتيح shadow ban، وينجم في اي صباح يقوم يلقاه تسكر ال profil نتاعو. معناتها ماهمش غاليين، ب 50 دولار تشري 100000 fake followers. معناتها les nombres non actifs من الاول ما يعملوا شيء، petit à petit بعد شهر بعد شهرين يتيح ال profil، على خاطر الانستغرام ديما يفلتر les profils، ديما يعمل mise à jour les profils اللي موجودين عنده، فيطيح لك ال profil نتاعك. هذه هي معناها المشكلة اللي في les concours. فكي شيء ما تخرج تقول message، خلينا نحدد لك ونعاود لك يا مدام شيماء، كي تخرج انت اخر مرة وتقول انا باش نعمل concours نطلع به les vues، توليوا تبيعوا وطلعوا les vues، انت هنا تكذب على العباد، تكذب على العباد. A few moments later. والله لا على خاطر تكذب لحد شيء، والله قلت لكم على خاطر الطفلة عملت فلوس بيغضينا وحاسدينا ويحبوا ينحيوهم من الاخر. A few moments later. تكذب وتكذب ياسر، معناتها تكذب لين الكذب صار منتهي. هذه الحكاية ما تصيرش، فانت مش تطلع كذابه بطبعك، فهمت؟ معناتها ماهيش جديدة هي عليك، لكن باش تتضرر في خبزتك. وانا قلت لك يا شيماء هيا نعملوا concours مع بعضنا، لكن انت هرب، كلمتني هم داروا عليا هم عملوا لي، قلت لك شيماء ما تحبش ندخل معاك انا في concours وتو نقدوه مع بعضنا؟ يا اخي انت قلت لي هذا باش نرجع لكم في صعد. شو انا راني فديت من صياحكم وعياتكم، خليني نمشي نتمد. انا حقي اخذيته وكملت وعندي برشا، وانت مازلت ما في بالكش، ونهار اللي تسمع باش يكون احسن النهار في حياتي. من هنا لوقتها باش نستمتع.